استهدفت القوة الصاروخية مطار بن غوريون في منطقة يافا المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2، وقد حققت العملية هدفها بنجاح بفضل الله. وتعد هذه العملية هي الثالثة خلال 48 ساعة. وتنبه القوات المسلحة اليمنية كافة شركات الطيران إلى أن ما يسمى بمطار بن غوريون أصبح غير آمن لحركة الملاحة الجوية، وسيستمر كذلك حتى وقف العدوان على غزة ورفع الحصار عنها. ولليوم السادس على التوالي وفي إطار التصدي للعدوان الأمريكي على بلدنا، نفذ سلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية استهدفت عددا من القطع الحربية التابعة لحاملة الطائرات الأمريكية USS هاري ترومان، وذلك بعدد من الطائرات المسيرة. وخلال الساعات الماضية شن العدو الأمريكي عددا من الغارات على عدد من المحافظات في محاولة فاشلة لمنع اليمن من إسناد الشعب الفلسطيني المظلوم في قطاع غزة.